السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله الخاص بالكونتابيليتي جينيرال بالنسبة للناس المبتدئين، غادي نشوفو كيفاش ولا الميثود اللي غادي نعرفو كيفاش نفرقو بين الدي بي و كريدي. شنو هما لا عطاونا مجموعة من لي زوبيراسيون، شنو غادي نديرو في الدي بي وشنو غادي نديرو في الكريدي اعتمادا على لي كلاس ولا لي كونت دي كلاس المعروفين في بلان كونطابل. كاينين بزاف، حنا غير كمبتدئين غادي نهضروا على هاد السبعة. دونك نبداو على بركة الله. الكونت الاول كيكونوا فيه الكابيتو بروبر، هو سي الكلاس ديال لي كابيتو اي فينانسمون بيرمانون. كونت دي فينانسمون بيرمانون اللي كنلقاو فيهم لي كابيتو بروبر. هادشي كاين مجموعة ديال لي كونت غتلقاوهم في البلان كونطابل. دونك حنا غنشوفو غير الرئيسيين. ملي كنقول كابيتو بروبر راه كاينين بزاف في الكلاس 1. كلاس 2 سون لاكتيف ايموبيليزي، يعني لي زيموبيليزاسيون. لي زيموبيليزاسيون بجميع الانواع ديالهم اون نون فالور كوربوريل اي انكوربوريل. كلاس 3 سو سون لي ستوك اي كليون. هذا باش معروف، هاد الكلاس هذا معروف بالستوك والكليون، يعني فلوسنا في ستوك ولا في عند لي شي لي تيير سون لي كليون. 4 سي لو فورنيسور، معروف بالفورنيسور، سي لاشا اون كريدي. اون اوبيراسيون مثلا ما كنخلصوهاش، كنخلصوها بالكريدي، دونك واحد السيد بيرسون سميتو فورنيسور كيبقى يتسنى فلوس. كلاس 5 سون لا تريزوري اكتيف، كيكون فيها لا بنك يعني كونت بونكير ديالنا ولا كيس. اذا من 1 حتى ل 5 هاد لي كلاس كنسميوهم كيكونوا في بارتي كتكون في الاكتيف و بارتي كتكون في الباسيف. كنسميوهم كيكونوا في البيلون هما لي كونت دو سيتياسيون. هاد لي كونت دو سيتياسيون كيكونوا غير في البيلون. فاش كنديروا لاكتيف موان باسيف كيعطينا واحد الريزولطا، سوا بلوس سوا موان، سوا بينيفيس سوا بيرت. actif moins passif. Donc, من 1 حتى 5 ce sont les comptes de situation. نمشيو la classe 6 et 7. 6 ce sont les charges, 7 ce sont les produits. Les charges ou les produits sont des types. Charges, les charges d'exploitation financière non courants, les produits d'exploitation, des produits financiers, des produits non courants. Donc, on fait CPC, classe 6 et 7 كنلقاوها في CPC وهما les comptes de gestion. Produit moins charge égale واحد الريزولطا لي بينيفيس ولا بيرت. سي لا ميم ريزولطا اللي كنلقاو في البيلون، لا ميم. دونك حنا درنا واحد الاحاطه اون جينيرال، هضرنا على كونطابيليتي جينيرال وخصوصا لي كونت اللي كيكونوا فيها. دونك شنو غادي نحطو في الدي بي وشنو غادي نحطو في الكريدي بطريقه سهله. دائما الدي بي راه هو لاكتيف، تو سكي بوسيد لونتربريز، هذاك الشيء اللي كتملك الشركه. كريدي سي لو باسيف، هذاك الشيء اللي على الشركه. مثلا لي زيموبيليزاسيون كتملكهم الشركه، دونك كتملكهم يعني عندها. مثلا لي كابيتو بروبر نقدروا نلقاو هذاك الكابيتال النص ديالو غير كريدي،
داكشي علاش حطيناه في كريدي. دونك كل ما عليها، هذا كل ما لديها، وهنا كل ما عليها. دونك عطاونا دي زوبيراسيون مثلا، شنو غادي نحطو في الديبي وشنو غادي نحطو في كريدي. لوبيراسيون كان اول حاجه كنجاوب على اسئله. هاد لوبيراسيون واش ايموبيليزاسيون، واش كابيتو بروبر، اين كلاس غتكون هاد لوبيراسيون اللي غيعطوني. خصني نشوف اين كلاس كتنتمي ليها، واش 6 ولا 7 ولا 4 ولا من تما غيسهل عليا نكلاسها واش في الديبي ولا الكريدي. دونك مزيان، دائما في الديبي كنلقاو كلاس 2 سون لي زيموبيليزاسيون، حيتاش كتملكهم الشركه. كنلقاو كلاس 3 ستوك الى كليون، حيتاش فلوس ديالها شي اللي تياخ ولا الفلوس ديالها في ستوك تتسنى غير تبيعها. كتبقى لا كلاس 5. كلاس 5 يعني البنك كيس كنديروها في الديبي الا كانت عندنا اونطري دارجون، حتى كنديرو اونطري دارجون. مثلا فونش دي مارشانديز باغ شيك بونكير ولا باغ كيس. دائما كلاس 6 كتكون في الديبي سون لي شارج دائما. في الكريدي غادي دائما تكون عندنا كلاس 1 كابيتو بروبر ولا الفينانسمون بيرمانون. كلاس 4 لو فورنيسور. اي لا كلاس 5 الا كانت سورتي دارجون، الا خرجنا الفلوس من البنك ولا الكيس، مثلا انكيسمون دين فاكتور دو لو الكتريسيتي. اي دائما كلاس 7 برودوي. كاين دي كا لي كونت ديال باسيف ديال الكريدي كيولوا في الديبي، مثلا بحال فاكتور افوار كيتقلبوا، كنقلبوهم باش نديرو انيلاسيون ديال شي كونت كنقلبوهم. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا.